بيان. دونك رابعا صغيرة، اتصال الدول الاعتيادية. دونك هاد الدول الاعتيادية يعني مسموح بها الاتصال ديالها كنستعملوهم باش بينهم اتصال دول أخرى اللي كيكون يعني مركبة، أوكي، مركبة من هاد الدول الاعتيادية، أوكي. دونك نبداو بأول دالة اعتيادية اللي هي هما الحدوديات. دونك الدالة اف حدودية، الدالة اف حدودية يعني هي بولينوم en français، بولينوم، اوكي. حدودية يعني بولينوم متصلة على ار، يعني متصلة في ار كاملة، اوكي. دونك هاد الحدودية كيفاش كتكتب؟ الحدودية كتكتب على هاد الشكل، اف دو اكس كتساوي ا زيرو فوا ا زيرو بليس ا ان فوا اكس بليس ا دو فوا اكس او كاري جيسكا، نبقاو غاديين جيسكا ا ان فوا اكس بويسونس ان، اوكي. دونك كتكتب يعني سيكل ا زيرو بليس ا ان اكس بليس ا دو اكس او كاري بليس جيسكا ا 3 اكس بويسونس 3 بليس جيسكا ا ان فوا اكس بويسونس ان، اولا اكس اس ان. دونك بويسونس يعني اس، اوكي. اولا كنكتبو هاد الكتابة المختصرة، لا سوم ايكال زيرو جيسكا ان دو ا اي فوا اكس بويسونس اي، اولا اكس اس اي، مع بيان سور ا اي مع ا زيرو و ا ان و ا ان من ار لي كويفيسيون، وكاين المعاملات. دونك هنا كاين الدوغري، الدوغري ديال البولينوم اولا الدوغري ديال واحد الحدوديه اولا الدرجه ديالها كنرمزو ليها بهذا الرمز، الدوغري ديال اف كتساوي اكبر اس، اوكي، اكبر اس في اساس ذو معامل يخالف الصفر. شوف معي نعاود، دوغري دو اف اولا درجة اف هو أكبر أس في الأساس ذو المعامل الذي يخالف الصفر. يعني في هذه الحالة بايزومبل، في هذه الحالة مثلا ا ان يخالف صفر، دونك أكبر أس هو ان، يعني الدوغري في هذه الحالة إيكال ان. سي يعني إذا كان سي ا ان يخالف صفر. هادو هما الحدوديات يعني معترف بهم. كاين الدول المثلثيه، الدول المثلثيه كنقصد الكوس سينوس اي طونجونت، اوكي، كوسينيس سينوس اي طونجونت. عندنا جوج دول كوس و سين، دول متصله على ار. الكوس والسين بوحدهم متصلين على ار، اوكي. طونجونت لا، طونجونت داله متصله على، رد البال على هاد الانترفال ديالو اف اللي كيساوي ار ناقص لي كابي. دونك يعني هنا وي كابي بليس بي سيغ دي. دونك هنا كابي، دونك كابي بليس بي سيغ دو مع تيل كو كا ابارتيان زد، اوكي. متفقين؟ دونك رسم لكم يعني هادشي باش تفهموا شويه معايا. طونجوت علاش درنا بيان سيغ هادشي باش تفهموا بيان سيغ في الدائره المثلثيه، اوكي. دونك الدائره المثلثيه
دونك هذه الدائره المثلثيه ديالنا. دونك خصكم تعرفوا بان الكوسينيس والسينيس دوال محدوده. كيفاش محدوده؟ يعني بورني يعني ما كيفوتوش يعني واحد الاعداد، اوكي، محدودين. دونك الكوس هذا هو اللاكس ديال السينوس، هذا هو اللاكس ديال الكوسينيس، هنا زيرو وهنا ان. بيان سور يعني السينوس ما كيفوتش ان، الكوسينيس تا هو ما كيفوتش ان. السينوس ما كيهبطش على موازن اي الكوسينيس اوسي ما كيهبطش على موازن. طونجونت هو المماس، يعني بالعربيه هو المماس، يعني هو المماس في هذه النقطه. هذا هو الطونجونت، هذا هو الطونجونت. هادشي مهم، ردوا معايا البال، حيت هادشي يعني خاصكم تخيلوا معايا، جيومتريك محسن تخيلوا معايا، اوكي. دونك هذا هو لاكس ديال الطونجونت. هنا هو كيكون هذا هو الزيرو ديالو، اوكي، الزيرو ديالو هو في هذا اللاكس، اوكي. بيان، يعني باغ اكزومبل خديت هاد الزاويه هذه، يعني هنا كندوي على الزوايا، اوكي، ولا ناخذ مثلا هاد الزاويه هذه تيتا. دونك كوس تيتا هو هذا، هو هاد القيمه هذه، هذا هو كوس تيتا. سينيس تيتا هي هاد القيمه. طونجونت تيتا هي هاد القيمه. فاهمين؟ وبيان سور طونجونت تيتا شنو كيساوي؟ سينيس تيتا مقسوم على كوسينيس تيتا. بيان، بالنسبه بيان سور طونجونت كيفاغي من موال انفيني بليس انفيني، مي معرف في هذا الشيء، معرف دي دو اف ار كابي بليس بي سور 2 افيك كا ابارتيان ا زد، اولا مع كا ابارتيان زد. علاش ما دخلناش هاد لي بوين بي سور 2 و موان بي سور 2؟ يعني حيت يعني دوريين، يعني هي بيريوديك. دونك هادو لي فونكسيون بيريوديك يعني دوريين، اوكي، دوري كيبقاو يتعاودوا. يعني علاش ما درناش هاد لي بوين؟ باسكو الا كانت بيان سور تيتا كتساوي بي سور 2 ولا موان بي سور 2 ولا كابي بليس بي سور 2 باسكو راه دوريين، دونك اش كيوقع بان كيولي عندنا يعني واحد المستقيم اللي كيكون متوازي مع المستقيم ديال الطونجونت. وفي هذه الحاله ما يمكنش نحسبوا الطونجونت، يعني امبوسيبل، وي نو. جوج ديال المستقيمين متوازيين ما عمرهم كيتقاطعوا، يعني باش حيت انا اصلا باش نحسبوا القيمه ديال الطونجونت خاص يتقاطع هذا المستقيم اولا هذا المستقيم بيان سور اللي كيكون بيان سور اللي كيخلق لينا هذه الزاويه تيتا مع هاد لاكس ديال الطونجونت، اوكي. دونك في هاد الحاله الا كان بيان سور بي سور 2 بليس كابي، دونك ما عمرو غيتلاقى مع الطونجونت. هذاك الشيء كنقولوا بيان سور ما معرفش في هاد النقط، اوكي. بيان، دونك هذا بيان سور تقريبيه ديال الطونجونت. مي هادشي الدائره المثلثيه، ولكن فاش كنبغيو نرسمو في معلم متعامد ممنظم ما كيكونش بحال هاد الكتابه، اتونسيون، يعني ماشي هذاك هو التمثيل ديالهم في معلم متعامد ممنظم. هما دوريين. دونك لاحظوا معايا مزيان، انا الكوس والسينيس ما كيفوتوش هو موازن. دونك يعني هيسي باغ اكزومبل ici moins 1 ici. Ok, ici 1 ici moins 1. اوكي، دونك واحد ناقص واحد. شوف معايا الكوسينيس ديال 0 ايكال 1، يعني الكوسينيس كيبدا من هنا، وفي بي سور 2 ايكال 0، يعني ici باغ اكزومبل بي سور 2 في بي كتساوي ناقص واحد، يعني ici باغ اكزومبل ici بي، يعني بحال هكا. وعاوتاني كيطلع يعني بيريوديك يبقى يدير بحال هكا اكسيتيرا. هذا بالنسبه. وبيان سور الفونكسيون كوسينيس
est une fonction paire. paire يعني زوجية. كوسينيس دالة زوجية. اوكي دونك دالة زوجية يعني وكيكون بيان سور فاش كنقول دالة زوجية كيكون متماثل بالنسبة للمحور الأراتيب لاكس ديزوردوني. هذا كيتسمى لاكس ديزوردوني. نورمال بي سور 2 سي بي etc. Ok.